مات ما يرجع المات، شما ننحب بعد ما يرجع المات. وتقعد على القبر يا ناسا شو تقول له؟ عونك يا التراب مغطي عزازنا، عونك يا التراب. بويا شو مالهن باب، ترى نمر بقبورهم شو مالهن باب. وحشة الغياب يا أخ خويا، دورنا على اخونا وما لقيناه، دورنا على اخونا وما لقيناه، اخوي كان يوم ويانا وياه، الجدم على جدمه ويحلم مشاه، خويا خلصت خوته راح ودفناه يا ابن امي. ترى فقد الاخ ما حد يحمله، ويا فراق الاخ للخوه ذله، يا ابن امه على ربه عله. شلون يمر عليك الليل يا الفاقد اخيك، يا ليل اللي يمر بفراقه يحلى يا اخويا. انت شايف لما تدخل للبيت وتشوف اخيك مو مكانه يا ناس، اخ اخ اخ، وين ابن امه والميت شباب، نومه بغرفته مو عالتراب يا ابويا، نوم بغرفته مو عالتراب. يا يوم يا يوم الاخو يذبح عذابه، خويا اخيك وحده ما حد يهاب، اخويا يا ابن امي. اي والله هذا الموقف يذكرنا بالحسين بابي الفضل العباس. الله اكبر يا ناس. اخ اخ، عاد لسان حال الميت المتوفى يسمعنا كل واحد دافن اخيه بيده، والله شي يصيح وراك اخيك، يقول كم خويا قضيناها المحنة وذيك الايام، وقضيناها السوالف ذيك ليليه، اجا الموت ومشينا وصار الوداع، وداعا يا اخوتي وهاي الوداعية. اخوته يسمعون مو؟ يسمعنا خيه. لا تنسون اخوكم وسط القبور، ولا تنسون عده ظلت بنيه. خويا مكسورين حقكم كلكم بهاي، الميت يدري من ينجاب طاري. هذا يصيح خويا وذاك بويا يصيح، يا مو بجادره صارت نعاوي. بعد شقل اخوته يقلهم يا مشالة والتابوت ما راض شلت قوة، خويا صعبة الفارق الخوان تكسر فرقة الخو. اخ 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 اخ، حسين انكسر على العباس ظهره وقام يتلوى. لا يومك يومك يا ابا عبد الله. لسان حال الوالد بعد، والد المرحوم يسمعها، وكل واحد فاقد وليد يا ناس، والاخوة يقولوا له لا تنسى الشهداء ولا تنسى خدام الحسين. يقول له تعوف ابوك ويا هيك تعوف ابوك بسرعة وتروح، انا يردك للقبر بيدك تزتني يا الولد بويا. مش انا لا روحا بيك جناس واحط نعشك واشيلك فوق متني. يا ابني ليش استعجليت محتاجك وياي، دقيل شلاق لك بالقبر يا ابني. شوف الابو بعد شي يقولها، انا اول مرة احس بروحي مكسور يا الولد بويا، اول مرة احس بروحي مكسور، وفراقك لكم دلال وكسرني بويا. والله الجفن بعدك ما غفى ونام، غفى ونام، يبكي الصخر يا ابن عليك وني. هذه الابيات لسان حال المتوفى، شقل لهلا شقل لاخوته لما يدفنونه ويردون. ها شو يقول والله؟ يقول يوم لا ترحون خويا، اشتاق لكم خويا، خويا لا ترحون وتخلون اخوكم بالقبر وحده، ترى حار تراب قبره ويلسع بخده. انا الما عفتكم يوم وقت الضيج، لا تعوفوني وحشة بساعة الشدة يا خويا يا خويا. امس وياي اشوفن كلكم تضحكون، وانا اليوم اخوكم كل شي ما عده. نمت على التراب، نمت على الترب واسمع صدى من الناس، من هلا وتراب النايم بلحده، هذا يصيح خويا وذاك ظهري يصيح بويا، هذا يصيح بويا وذاك ظهري يصيح، هذا ابن ام عمره ويدفن حده. الله يساعد امي، الله يساعد امي بردة التابوت، والمدفون ابنها وحيلها بهده. آي آي يا يابا يا يابا يا ابويا. اخيش يقول تابوت اخوي الخشب من شلته بجتافي. الابيات للشاعر سيد عقيل الغالب، تسمعني؟ تابوت اخوي الخشب من شلته بجتافي، كسرتني صح فرقتك، يا شفت اخوي وعلي بحضن الخشب غافي. ويا واتعاتب ويا خلينا اريد اتعاتب ويا يا اخويا القعدة وياه، ابن امه حلت للقعده وياه، ابويا الضيعان الضيعاني، انا اريد ابكي على هلا الضيعان. يعمل عيوني يريد ابكي لمن يعمل عيوني. وبعد بويا يا الفاقد عزيزة، يا الفاقد وليد، يا الفاقد اخو، قالت ويا الاولاد ويا الاولاد. الله، لسان حال الوالدة. الوالدة شو تقول؟ تقول يمه ويا الاولاد ويا الاولاد، عاين عيب اشوفك ويا الاولاد يا الولد يا ابني. يما ويقطع بالفات، صعب فراقكم يقطع بالفات، شو دمع ما فاد يا ام الغربة، وشو دمع ما فاد بويا. خل نمشي لغاد، خل نمشي لغاد، ونحط برض النجف، خل نمشي لغاد. الله يوفق هذا الشاعر احمد المحمداوي، سودنا باي الابيات. شو تقول له امه؟ تقول له يمه ما يعقب الزاد، مر بحلوقنا ما يعقب يا الزواد. انا من طبل البيت وعاين صورتك، من طبل البيت يا الولد يا ابني. ابوه شو يقول؟ يقول ابويا تحكي تمنيت وحاكيك وتريت، تحكي تمنيت. آي يما ارد حاجيك تسمع يا الولد، يما ارد حاجيك، انا مو حقي عليك شلون تعوفني، مو حقي عليك يا الولد يا الولد يا ابني. يما يما مو كنت باريك جاويني التعب، مو كنت باريك. وبعد يا ابويا هاي الابيات واسالك الدعاء، ما اريد اطيل عليك اكثر. يلا قول وياي، قول وياي. وين يردون، وين يردون، وين يردون، انا اعزازك يا قلبي، وين يردون. جما يقعدون والله، جما يقعدون منون على القبر، جما يقعدون. شايف انت لما تروح تقعد يم قبر اخيك؟ اخ يا اخويا كلش غميجات، ترى جروحي المشا وكلش غميجات. خويا شبعان لجمات، شبعان لجمات عليهم يا قلب، شبعان لجمات. انت شو وقت تحس بالفراق يا الاخو؟ من تدخل البيت وتشوف مكان اخيك هناك، كنا نقعد هنا نسولف. اخ اخ وحشة وخليات خويا، وحشة وخليات ويا ديارهم، وحشة وخليات. ترى ما يرجع المات، ما يرجع المات، ما ننحب بعد، ما يرجع المات. وتقعد على القبر يا لازا، شو تقول له؟ عونك يا التراب مغطي عزازنا، عونك يا التراب. بويا شو مالهن بايب، ترى نمر بقبورهم شو مالهن باب. وحشة الغياب يا وحشة الغياب، تدمي جفون جفون وحشة الغياب.